عايز تشتري عربية ومش معاك فلوسها؟ يبقى هتاخد قرض. السؤال هنا بقى، قرض عادي ولا قرض عربية؟ القرار مش بيجي بالحظ كده، لازم تقرر بناء على كذا عامل هيعرفك ايه اللي انسب ليك. اول حاجة سعر الفايدة، لازم تعرف ان القرض الشخصي فايدته عادة بتكون اعلى شوية، في المقابل قرض العربية ممكن تكون فايدته اقل من القرض الشخصي، وده لان العربية هنا بتستخدم كضمان للقرض، وهنا لازم تقدر ظروفك وامكانياتك، يعني هتقدر تدفع كام في الشهر. قرض العربية بتكون الدفعات الشهرية ثابتة على مدار مدة القرض، انما القرض الشخصي الاقساط بتختلف على حسب سعر الفايدة المعلنة. خلصنا كده؟ لا لسه، نيجي بقى لمدة القرض. قرض العربية عادة مدته اطول من مدة القرض الشخصي، وده هيخليك تدفع فايدة اكبر ولكن اقساط اقل، انما القرض الشخصي مدته ممكن تبقى اقصر بس كده احتمال تدفع اقساط اعلى. نيجي بقى للتأمين. قرض العربية غالبا التأمين اجباري وبيخليك ترخص سنة بسنة علشان العربية باسم البنك، بس القرض الشخصي براحتك تأمن او لا. قرض العربية ممكن يطلب منك تدفع مقدم، خصوصا لو بتقترض من معارض او شركات تقسيط. القرض الشخصي ممكن ما تدفعش مقدم، لكن لازم تقدم اثباتات كتير، خصوصا لو بتاخد قرض من بنك غير بنكك. اخر حاجه التصرف في العربيه. في قرض العربيه مش هينفع تبيع العربيه غير لما تسدد كامل ثمنها، لانها ضمان القرض او ما يسمى بحظر بيع. القرض الشخصي انت حر اصلا في استخدام الفلوس من الاول، تجيب عربيه تبيع عربيه، مش مهم للبنك في حاجه، المهم تسدد له. لو عايز تشتري عربيه هتختار ايه؟